دابا الصاحبه، امتى كتعرف ان الراجل اللي معاه بومه؟ ملي كيخرج في الوقت اللي بغا وكيهضر في الوقت اللي بغا، تما كتعرف ان الراجل داير الطلاميس للمراه، صافي، وكيزيد ياكد على ان هذاك الشيء اللي كيقول عليك صحيح. اما الاستاذة العظيمه، الا كانت صاحبته حاسه بالصهد ديالك وعارفه على انه ملي كتعيط ليه ما كيجاوبش في البلاصه، وانه ملي كتبروغرامي معاه في شي بلاصة ما كيمشيش، على الاقل كدير بحسابك وكتعرف على انه هو باغي منها غراضه وداير لكم الحساب بجوج، حيت اللي باغي يفسخ علاقة مع مرته ما غيديرش بحسابها، ما يبغيش يتراهل منها، فهمتي؟ وهي غتاخذ الخطة الثانيه، حيت هي بنتي غدا profiter. الراجل ملي كتبدا ت profiter فيه المراة كيبدا يعيق، فهمتي؟ كيبدا يحس ان الضغط كثر، فهمتي؟ ثاني الخطوة اللي غديري ان شاء الله هو غتطلعي المصروف في البيت، فهمتي؟ ما تبقايش السمع والطاعه، فهمتيني؟ خاص ما يبقاش عنده الفلوس اللي يمشي بهم لصاحبته. تحياتي واخلاص. راك موفره لي بزاف. هضري بالحالة شوية وشوف داك الزيت اللي كيدي عندك الشهرية البومه. علاش ما خدامين معاك شركات؟ ما غادا برحمة الوالدين.